السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتين. هذا الفيديو ضمن سلسلة كتاب السر للكاتبة الأسترالية روندا بايرن. نرجو من الجميع متابعة الفيديو، لا تترددوا في دعمنا بزر اللايك والاشتراك في القناة. كتاب السر، الباب الثامن، سر العالم. استنادا إلى كتاب السر، فإنه من المرجح أن ما تقاومه سوف تجذبه، وهذا مرجح لكونك تركز عليه بكل مشاعرك. فإذا أردت أن تغير أي شيء، عليك بالاتجاه لداخلك وبث إشارة جديدة بأفكارك ومشاعرك. لن تستطيع أبدا مد يد العون للعالم بالتركيز على الأمور السلبية، بل إنك سوف تضيف إليها بأفكارك السلبية، وسوف تجلب أيضا المزيد من الأمور السلبية لحياتك. لا تركز على مشكلات العالم، وامنح طاقتك وانتباهك للثقة، للحب، للعلم، وللسلام. لن تنفذ الأمور الجيدة أبدا من بين يديك، لأن هناك ما يكفي للجميع، والحياة دائما من طبيعتها السخاء والوفرة. عليك الاعتزاز بكل شيء في العالم، وسوف تتبدد الطاقة السلبية والخلاف، وتتصالح مع التردد الأسمى وهو الحب. ما رأيكم أصدقائي في سر العالم تحت كتاب السر؟ هل التركيز فعلا عند الأفراد على الطاقة السلبية قد يجعل المجتمع كله سلبيا ومنحازا إلى الأمور التي لا تأتي بأي نفع؟ هل أن تركيز بعض الأمم منذ الصغر وحتى في المدرسة نحو الاتجاه بالشباب إلى الطاقة الإيجابية ونحو قانون التحفيز هو السبب في تكريس مجتمعات متقدمة؟ أشكركم مرة أخرى أخوتي على متابعة الفيديو. كان هذا الباب الثامن من كتاب السر تحت عنوان سر العالم. أرجو أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم، أرجو أن تكون السلسلة قد نالت إعجابكم. لا تترددوا في إعطاء آرائكم في التعليقات، كلنا أذان صاغية. السلام عليكم.